بالصدفة دا اتسوق، كان القى واحد معروف على مستوى العراق. How are you? هلا، السلام عليكم حبايب. شنو؟ يلا سلم سلم. شنو قلتي؟ السلام عليكم حبايبي، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. طبعا هسه رايحين الشخصين، وذول الشخصين يعرفون من ورايا، ونسوي لهم وياه مفاجعة، نفاجئهم شوية هماتين، نطلع نغير جو، اجواء جميلة، جو طقس ممتاز، والاجواء مثل ما تشوفون يعني. ويزوني شنو؟ إيه؟ شو تقولون؟ وين راح نروح؟ شنو وين تقولون يعني؟ وين؟ خليهم هم يكتبون بالتعليقات. والله. حلو، عجبتني هاي. اشتراك اشتراك، الف الف. ايوه بله، هسه خلينا نتونس شوي، نطلع. يلا لا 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 لا، bye bye. انت عسل. هلا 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 هلا، عيني باع باع لك عيني، خلي يعزون ذول يرقصون، خلي يعزون. الجو اليوم ربيعي يخبل، مستطيل مربع، دا كان دعمنا الاخ ولا يباوع، يعني هذا الطبع مطلوب. من تريد تعبر باوع يمنى يسرى. اخي ايش راح يصير اذا تباوع يمنى يسرى؟ كل شيء ما يصير. كل شيء ما يصير، يعني حلو من تمشي الطب لانك من ربك؟ لا. الى الله 120. يلا عيني كمل الاغاني. مو يا زين؟ لا عم التزموا شويه، التزموا. شلونك حبيبي؟ حبه احبك. بس. إيه. شنو هاي؟ اي لك انت ايش قلت لي؟ إيه؟ لك اي. I love you. I love you. سهم قلبي بغيابك. الله. فلوس. فلوس فلوس. اوك حمود. لطف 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 لطف، اموت عليك، احبك. خليكم متشوقين متشوقين. متشوقين. متسخمين، اقصد متحمسين. متحمسين. محترقين. محترقين محترقين. صدق؟ لا عاد عيني، يلا ها ها. لا، اريد ابقى قاعد مكاني واشوفهم. يعني انت ها، يعني انت تريد تصور، تلزم الكاميرا وتصورهم وتشوفهم السيارات؟ ايه. تفضل عيني عزيزي. شنو؟ عادي عادي يا sorry. هلا حبايبي، وصلنا، الحمد لله على السلامة. تعال خش برسم، بالله شو رسمك؟ لك عين، من هذا؟ من ذاك؟ تعال تعال. هذا بكيف؟ عين ابو 2000. ها انت راسمهن؟ ايه، باب فيردي باب فيردي. ما شاء الله. من هذا؟ محمد صلاح. شو؟ عاشت ايدك. تعال، هاي انت؟ ايه. شو اسمك؟ مصطفى. شو اسمك؟ يوسف. رسم مصطفى ويوسف. اخو. هذا. يلا bye. هلا هيا كيف؟ شفت رسمه؟ ايه. ما شاء الله، يا بهذا العمر صلوات على النبي، ما شاء الله ما شاء الله. ان شاء الله يا رب التوفيق، وان شاء الله يوصل لاعلى المراتب ويتطور، وبدون كل شيء متطور ما شاء الله. شفت رسمه شو حلو؟ زين شفته؟ لا لا. ايه، انا مستقبله من يكبر رسام. هو رسام بينه، من ما دام هوايه حلوه، الهوايه من تبدي تتطور شوي شوي، بس ما شاء الله على هذا الولد. شو اسمها؟ دقمة عطلانة. مو دغمه. دقمة. شو اسمها؟ دقمة. يابا الدغمه، هاي الدغمه مو الدغمه عطلانه؟ ايه. يابا الدغمه عطلانه. هم غير توصله بالكاميرا. بس دباوة بس يا عطلانة، دقمة عطلانة. طبعا واستقبلنا اخوه حيدر على ذروعه 100,000 المليون. ادري وين معلقه هاي انت؟ يا ابو حيدر طالع واستقبلنا حيدوري. حبيبي. العلا. حيدوري. شلونك؟ حيدوري حسان حيدر. هذا منو هذا؟ حيدر النفر. شو اسمه؟ حيدر النفر. والله حلو. وانا حيدر؟ حسام وين حسام؟ ما اروح. ها؟ ما اروح. حسام؟ ما لك هو هذا اسمه حسام، هذا اخو حيدر. هسه انت شو تريد انت؟ كنان. منو تعرفون كنان؟ لا. منو هذا كنان؟ اخوه. اخو منو؟ تقعد عندي وانا بولش لك الحايط. بقعد محكي، تحكي، اقعد، تعال اقعد. وهاي السيارة شنو هاي؟ التايد كان. Charger بابا عيني. هلا، اعطيني بوسه. شلونك؟ هاك بعد بوسه. هذا احد متابعينك النونو. ها منو هذا؟ منو هذا؟ كنان. سلم عليه، سلم عليه، سلم سلم، عافيه. الناب ناب، عيد السلام والأ مو هيجي. سلام سلام. اي شلون الزلم؟ هلا عيني. هذا قوم عليه، قوم عليه، قوم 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 قوم، يلا قوم قوم قوم، عافيه. تعال انت، تعال على عمك، عمك كنان. شلونك؟ اخو ايش بيه صوتك؟ ايش بيه صوتك؟ طبق لان انا ما اصيح. هذا ما يصيح، انت تصيح وراح صوتك، بعد لا تصيح. اخبارك؟ هلا، شلونك؟ منو هذا؟ تعرفني لا لا؟ شو اسمه؟ لكان انت طالع عريس. كنا بارد صدق. هذا حمودي، هذا يوسف. هلا بالشباب، اهلا وسهلا. شلون طفيها؟ هو يمي. صدق شنو؟ تالي تالي اشتريت. سيف الناس. لك ها كنان. بابا. لك هذا من الولد؟ هذا صديقي. هذا صديقك؟ ايه. لك دي طالع اللقمه وكل، لك هذا ما راح تخلون كل شيء بالاكل. روح روح ناكل. كنان. أنت تصعد بالسيارة، تصعد بالسيارة وتدعم لك واحد يجون الشرطة وتدعمهم، تدعم لك سيارة. واحد اضرب هذا، اضربه، يبي اضربه. يا زين نروح لا نبقى يا زين؟ نبغى. نبقى لا نروح؟ نبغى. كنان نروح لا نبقى؟ لا أبقى. ها؟ لا خلينا نروح. لا. مو حيدر، حيدر قال روح، امشي روح، لا تظلم من هنا. لا، أريد ألعب وياك. تلعب يا زين بعد؟ لا احنا هسه راح نروح ان شاء الله، نجيكم غير يوم. لا. والله لك راح راح، لا لا، اذا كاف كاف. اشكر حيدر على حسن الضيافه، تعبناك وزحمناك. يعني يا ما غالي. سويت بعدنا الشباب ما شايفهم. باوع، اليوم خلينا نبات ونسوي قعده زينه ودق لعب وحبشكلات، شو تقولون؟ إيه. لا لا لا، غير ما لا، ان شاء الله غير مره. لا باوع، سيف وبات اليوم، لان بعدنا ما مسوي لكم شيء، بعدنا بالبدايه. ما قصرت، رحم الله والديك، فدوى واشكرك جزيل روحكم. الشكر انت. اهلا وسهلا. وكنوني. فرصه سعيده. كنا نقول اشتركوا بالقناه. اشتركوا بالقناة. بساعة. بساعة. بس نريد سيوبي بات يمنا. بس الله تسيوبي بس. وغايب شهاده. عشان الكهرباء. أنا أهلاً بوسة. وسهلا، كل الهلا، هلا بالشباب. يلا في امان الله كنان، اعطينا بوسه، اعطينا بوسه. سلم سلم على كنان، سلم. يلا هلا. سلم. أخذ. تعال انت مسلم. لك فرصة سعيدة. هسه شو تقول، اروح لا ابقى؟ راح. هسه تنتظرني اروح اجيك، اروح ونجي؟ ها والله انت وين صعدت؟ تنتظرني شو اجيب لك؟ يلا شو اجيب لك؟ يلا انزل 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 لك ابيك طب بخشمك. بس حلوه مو شوارب شريتها؟ قول عينك على ماما وبابا. على عينك على ماما وبابا. واسمع الكلام. واسمعوا الكلام. هلا يلا تعال يابا، بعد معاناة خراب بيسك. اذا عندك طلعة حاول لا تخليه يشوف عنقود البيت طلعتك، او لا تخليه يشوفك انت طالع. اصر عليك طلعة طلعة ما منها فايدة. شنو هاي اليوم اني بس راد هاي اسمع شاركم اغنية. بنزين خانة، لازم نخلي بنزين لازم. الاجواء شلون حلوه، الغيوم والجو. عاد تريد تعبر عن طريق اللي شفته، يعني يعجز اللسان عن وصف هذا المنظر. من تجي طق له صوره يطلع هيك جو مغيم مغيم. الله الله، مغيم عود مغيمه، مغيم مغيم. ما بتعرف شارع بيت زيك وانا يمكن من هنا لا. Where are you home you are where are you? كذا راح بيتهم اي منا. عاش من سمع شوفه. حلوة مو؟ شلونك؟ الله يسلمك. شنو هالوجه الطيب؟ أنا شلون اللحية وين كانت هذيك؟ ماكو حجي. كانت منسي. جمعتهن. بس بعد شوارب حلوة ها؟ شوارب؟ انت full. سيد اقرا عليك. مساعد شيخ. شلون؟ خل ناظيهم. لك انت كيك تكشيش طالع كيكه. يلا اطلع اطلع. يلا ايدك. ماما ماما انت الحب وحبانه انا تمسك ايديا وهذه يلا نامي جنبي ابو مني. ويانا ايش تسوي؟ ابو طب خرب.